السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، حياكم الله. اولا، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو يصمت. إخوان ديالنا، حتى لا نطيل عليكم، رسالة ديالنا إن شاء الله بعجالة إن شاء الله عز وجل. إخوان ديالنا اللي في قصر كبير، كان الله في عونكم وعوننا، والله يشوف من حالكم ومن حالنا جميعا. والرسالة الثانية، تجار الدين قبل تجار الازمات. تجار الدين عندنا بزاف قبل تجار الازمات. حنا ما تجي لكم بشوية بشويه. نعم، حنا ما غنكروش خير المغاربة والتضامن المغاربه، والمغاربة كيتضامنوا، الحمد لله، هذا لا ننكره. الخير في هذه الامة هذه عمره ما غيتقطع ولو يقلل. غير ما نرجعوا كاسيتا اللوري شويش قبل هذا الفيضان هذا، قبل ما يفيض الماء، قبل ما يفيض السد في مدينة القصر الكبير وداك الشيء اللي وقع دابا حاليا في قصر الكبير، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، اللي حنا كاملين اهل الليلو. قبل ما يوقع هادشي هذا، راه شوفوا غير مدينة اسفي شنو وقع فيها مؤخرا. راه شوفوا خوتنا في الحوز، واش تفكت الازمة ديال الناس اللي عندنا في الحوز؟ واش دوك الناس اللي في الحوز اللي مشاو لهم الضيوف في الزلزال، واش زعما صافي دوك الناس مزيانين معوطين، امور في امان الله؟ ها بركة وما تبيعوا القلب وتضحكوا على اللي شراه. نعم، كاين المغاربه، الله يجازيهم بخير، ما غنكروش هذا، ما غنكروش هذا الشيء هذا، والله ما عمرنا ما غنكروه. لا يزال الخير في هذه الامة هذه حتى تقوم الساعة كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عمره ما يتقطع الخير. انما هاد التجار الدين والتجار ديال الازمات ما بغيتوش تتقي والله. راه الضعفاء والمساكين كيعانيو طول السنه، طول العام، 12 شهر، العام فيه 12 شهر، والضعفاء والمساكين كيعانيو من غلاء الكراء والغلاء الاسعار والمشاكل اللي هي في الصحة والتعليم وما الى ذلك. بركة ونعلوا الشيطان، ونعلوا الشيطان، بركة وما تستغلوا هذه الازمة هذه. راه هذه المياه وهذا الخير راه الله سبحانه وتعالى قادر يحبسه، فهذا الا ابتلاء من الله سبحانه وتعالى. كيقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. فهذا غير واحد الابتلاء بسيط من الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى كيقول في الآية الكريمة: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. شنو قالوا الملائكة؟ قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. فالله سبحانه وتعالى أعلم بنا من أنفسنا، الله عز وجل أعلم، الله عارف علاش طيحت الشهادة. وماشي بزاف كنا كندعيو بالجفاف، وكنا على شفا حفرة من الجفاف، كنا شويش الجفاف صافي، بداو كيتقطعوا الماء، بدا كينقص الماء، قال لك صافي الدولة غتاخذ الاجراءات، صافي الماء ما غيبقاش، غنموتوا بالعطش، كل واحد وشنو بدا كيقول. فاذا بالله سبحانه وتعالى ياتي بخيره، ياتي بمنه، الله سبحانه وتعالى كيبين لكم القدرة ديالو شنو هي، فهمتيني؟ ما عنده الانسان من يخاف. خصنا ملي توقف هاد الشتاء هادي ان شاء الله وتجي الصيف ورانا البحورات ورانا العرا ورانا، خصنا هنا يبانوا المغاربة الاحرار المتضامنين. خصنا ديك المغاربة الاحرار اللي كيتضامنوا واللي كيوقفوا، خصنا يبانوا دائما وعلى طول العام. انا نهضروا على مدينة اسفي، عاد البارح خوتنا في مدينة اسفي باقي دابا المتضررين ملي وقع الفيضان في مدينة اسفي. شنو وقع من مور ديك الفيضان؟ هي الفيضان وقع، وهذا كيسرق، واخر كيدي، كيدخلوا على المحلات التجاريه، ها اللي كيدي الفلوس، ها اللي كيدي الذهب، ها اللي كيدي ما نعرف شني. هذا من الشعب، منا حنايا. صدق الله عز وجل كيقول: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس. راه خصنا الاصلاح نفوسنا الاخوان. المشكلة ماشي تشتا، المشكل ماشي تشتا ولا القيله ولا المشكل ديالنا حنا، المشكلة ديالنا حنايا. عمي الحاج، عمي الحاج اللي عندك هنا 4 5 ديور مشدودة. راه هو في بلجيكا ولا في هولندا ولا في الديار الاوروبيه. نعم سيدي عايش. وفينك؟ اجي فتح الديور ديالك لخوتنا في قصر كبير. حنا ما غنكروش، الحمد لله كاينين، الحمد لله ناضت الناس، الحمد لله كاين اللي الله يجازيه بخير، ولكن كنهضروا على التجار الدين وتجار الازمات واللي كيدخلوا داك اللي كيدخلوا ما بين التفر واللحم، كيحشروا راسهم زعما كيبانوا كانهم فين كنتوا العام اللي فات والعام اللي. وراه خوتنا في الحوز باقيين كيعانيو، راه خوتنا في الحوز باقي كيعانيو، راه باقي كيعانيو عباد الله. راه الانسان محتاج دائما، ال pauvre الضعيف دائما. خرجوا الزكاة وخرجوا العشور ونفقوا ديك الاموال ديالكم، راه غتبقى غير هنا تفزك في الاخر، فهمتيني؟ وبركم بركم ما تتاجروا. اسمع، ملي كنجيو نتكلموا على الكرم والجود والعطاء، فالكرم والجود والعطاء كيكون دائما، ما كيكونش غير في الازمات، فهمتوني؟ الكرم والجود كيكون دائما، كيكون دائما الكرم والجود، ماشي حتى الازمات عاد كيبانوا الكرماء. تفهمنا؟ طلعوا من السويسي للرباط، راه تما الناس محتاجه. اجوا المستشفى محمد الخامس طنجة، شنو المستشفى جامعي، وشوفوا الناس كيش كتعاني على طول السنه، على طول السنه. خليونا هذاك الناس اللي هما من خارج طنجة كيشكروا في طنجة والناس طنجة والناس طنجة والناس طنجة. عاو كاين اللي كيضرب عاو في الناس طنجة، قال لك ما نعرفش الناس طنجة اللي كيتضامنوا مع فلسطين. المهم شعبان مع رمضان وكتعرفوا ولا وداك الشيء التكليف العقلي مخلط. راه شوف، راه كل حاجة عملوها في الموطع ديالها، كل حاجة عند الموطع ديالها. طنجة فيها فين هما الناس ديالها اصلا؟ فين هما الناس طنجة؟ الناس ديال طنجة فين هما؟ قولوا لي الناس طنجة فين هما؟ طنجة فين هما الناس ديالها؟ بقاو كيبانوا بعدا الناس طنجة. طنجة شوف، طنجة غلاء الاسعار فيها، الاستغلال فيها، السماسريه فيها، البياعه والشرايه فيها، التجار ديال الدين وفيها، من كل فن طرب فيها، كل شيء طنجة، فهمتيني؟ كاين واحد البركة الناس، وهذه فيما مشينا في انحاء المملكة وانحاء العالم، في مشارق الارض ومغاربها، نمشيو حتى الابيب وغنجبروا الناس طيبين والناس مزيانين. خليونا ما تبقاوش طنجه الناس كرماء طنجه. انا عايش في طنجه، فين هما الناس كرماء في طنجه؟ الا من رحم الله. شوف، انا ما كنعممش، تعميم لغة الجهلاء، انا ما كنعممش، كاين ناس طيبين جزاهم الله خيرا في كل شيء. انا قلت لكم واخا مشيت انت الابيب كاين الناس طيبين، ولكن ما تبالغوش بزاف. طنجة اخي، اللي كتشكر في طنجة وتقول طنجة، اجي عيش فيها، اجي كري فيها، اجي تعامل مع السماسريه ديالها، فهمتيني؟ اجي عيش على طول في طنجة باش تعرف شنو هي طنجة. الناس قلال الا من رحم الله، قليل الا من رحم الله. اما طنجة انا لله وانا اليه راجعون. والخير كيف ما قلنا لكم، راه الخير كيتعمل دائما، ماشي غير في الازمات، فهمتيني؟ الخير كيتعمل دائما، الخير كيكون دائما على طول العام، فهمتيني؟ هادشي اللي عطى الله، فهمتيني كيفاش؟ شوفوا المحاكم ديال الاسر، شوفوا محكمة الاسره، شوفوا الكوارث اللي كاين في المحاكم، شوفوا النزاعات ما بين الخوت. طنجة وطنجة دوك كيقولوا طنجة، شوفوا شحال من واحد واكل الورث ديال خاه وختو. شوفوا شحال النزاعات كاين في طنجة، شوفوا شحال من واحد متحقر على الدرويش وعلى الفقير. شوفوا المحاكم، شوفوا غير محكمة الأسرة، شوفوا شحال من كبايو متعدي على المرا ديالو بجوج العواول ولا ثلاثة العواول مخليها مسامح فيها. شوفوا طنجة وطنجة، وهادو طنجة. ما بقاوش يدرقوا الشمس بالغربال، الشمس عمرها ما كتدرق بالغربال، هذه هي الحقيقة. والخير كاين عمره ما غادي يتقطع، الحمد لله، وهذا اللي كاين. اقول قولي هذا واستغفر الله العلي العظيم. الله يجعل هذا الشتاء ان شاء الله يا ربي يهون الله سبحانه وتعالى ان شاء الله، وتوقف هذا الشتاء ان شاء الله، ويكون غير خير باذن الله عز وجل. الله يلطف بنا، نسال الله عز وجل العفو والعافيه، ونسال الله سبحانه وتعالى لعل هاد الابتلاءات وهذا الشيء هذا الرجوع الى الله سبحانه وتعالى. والله ما رجعنا لله، والله ما رجعنا لله سبحانه وتعالى، وما ما بقاوش نكذبوا ونافقوا. ونديو الارث بعضياتنا ونتعداو على بعضياتنا. والله بالله العلي العظيم تتشوفوا هيدا واكثر من هيدا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.